على باب زواجك والله فردنا وضعيتي متدهوره. زواجك علي. خوش يلا يلا غرفة نومك رحم الله والديك، والحفلة مالتك فلوسها علي. رحم الله والديك، لك بالجنة سيدي. بس مو تروح تسوي سواتر للعرس. لا سيدي ما تسوي سواتر. لا سيدي زواجك علي. رحم الله والديك سيدي. اليوم سيدي هذا بطل والله العظيم. وجازة الزواج ان شاء الله نعطيك 15 يوم وزواجك كله عليك. السعد يقول لك بس 7 ايام بس اشتغل مضبوط، ترى خبزك خبز النوم. لا لا سيدي ان شاء الله استعدل وراء العلاج الطبيعي. ليش سيدي؟ ابني هذا بلدك. نعم سيدي عشان ولهذا انا من ازعل على واحد ليش ازعل؟ انت ابونا سيدي. يعني انت ما منخين على بلدكم، ما يحتاج نخاطب. ولهذا من ازعل عليكم ازعل عليكم كأب. يعني ما اريدك انه حشاك تصير موقف اقل من الشجاع، اريدك دائما درجه اولى. ان شاء الله. قوتك هاي الابطال، شوف هاي الاسود، هاي الاسود كلها وياك. ان شاء الله سيدي، ان شاء الله. سمير سجل لي اسمائهم. نعم. واليوم اريد يجيني ضابط حتى نعطيكم اكراميتكم. والله الجيش والشرطة الاتحادية يم نائب القائد اليوم توحدون الاسماء الضباط والمنتسبين ان شاء الله. وترد اياهم ابو صقر على الجهاز، واكراميتكم تجي بالسيارة جنابك توزعهم عليهم. كم واحد هم هسه؟ كم واحد؟ سيدي حوالي المنتسبين 15 هم والمتفجرات. اي سيدي طبعا الجيش والشرطة الاتحادية. متفجرات اول. والجيش والشرطة الاتحادية. نعم. كيف يصير مجموعهم؟ انا 10 من جيش يعني؟ نعم. واتحاديه من كل فوج، من كل قوة 10. من كل قوة 30 واحد يصيرون؟ نعم 30 واحد. وامر لواء حطيته وياهم مو؟ اي نعم سيدي. كيف يصيرون؟ يعني يصيرون 31. 31. احنا برا 50. سمير محمد دليم الولد الثاني. وين هو؟ زي طاهر محمد دليم من الرمادي. الله يوفقك. الله يوفقك. هلا جاسم، هلا هاي بعد قاعة هو ما منفي عليها ابوي. ان شاء الله ترجع عوائلكم بحيل الله ورسوله البيت، ان شاء الله يرجعون. ان شاء الله سيدي. ان شاء الله ابني. وجودكم سيدي. وترجعون بكرامة وترجعون بقوة ان شاء الله. واحنا وياك ان شاء الله سيدي. قدمنا كله احنا ما لكم علاقة. نعم سيدي الله يحفظك. هذه ابو صقر 31 مليون تقعد انت والاخوان توزعهم ضباط ومنتسبين جيش وشرطه اتحادية، ويستاهلون قدم بعد في 10 تستاهلون. وكلها رخيصة امام تضحياتكم ولدي، كلها رخيصة. بس ولدي تعاملوا بمهنيه، واياكم والغفلة. تحط ملح بعينك، اياك والغفلة ولدي، سمعتوني؟ وتحافظون على عتادكم، ارمي لتقتل، ماكو تبذير. سلاسل سمعتني؟ نعم سيدي. ارمي لتقتل، كل طلقه كون بعدو. ان شاء الله. يلا نشوفكم بخير ان شاء الله. يلا في امان الله.